السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في وصفة من وصفات مطبخ نعيمة أسكال. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هاد الفيديو في أحسن الأحوال وتكونوا بصحة جيدة. الوصفه ديال اليوم كما كتشوفوا معايا غادي نحضر معكم كريب مالح اللي كيجي صراحه رائع، كيجي لذيذ بزاف بدون حليب، بواحد حشوه اللي كتجي لذيذه ورائعه. فبقاو معايا شوفوا المقادير وطريقه التحضير. الا كنتوا اول مره كتشوفوني او كتشوفوا القناه، ما عليكم غير تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش تبقاو توصلوا بكل جديد. بسم الله، نبداو على بركه الله. هنا اول حاجه غادي نبدا نوجد معكم الحشوه اللي غادي نخليها جانبا تبرد. بالنسبه للمكونات غادي نحتاج عندي هنايا صدر ديال الدان اللي قطعته مكعبات صغار على هذا الشكل. ممكن ديروا صدر ديال الدجاج اولا ديروا اللحم المفروم، كيبقى لكم الاختيار. عندي واحد حبه كبيره ديال البصله اللي قطعتها على هذا الشكل، وعندي هنا الفلافل في الالوان. استعملت الفلفل الاحمر والاصفر كانوا عندي في المجمد وضفتهم حتى هما. هنايا ممكن ديروا الخضار، ممكن ديروا الجزر والقرعه الخضراء، يعني بالنسبه للحشوه راه كيبقى لكم الاختيار، ديروا اللي بغيتوا. هنايا درت المقله فوق النار اللي كتكون مهيله، زدت شويه ديال الزيت النباتيه، ممكن ديروا البلديه، شويه ديال الملح، شويه ديال الابزار. بديت كنحرك الكل مزيان وغادي نخلي هاد المكونات حتى كيتشحروا. كما كتشوفوا دوك الخضر راه كيطلقوا الماء، يعني ما ضفت الماء نهائيا. هنايا راني زدت شويه ديال التوابل، درت شويه ديال الخرقوم او الكركم، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال القرفه، وغادي ندير شويه ديال الفلفل الاحمر وشويه ديال الهريسه الحاره. صافي هادو هما المكونات اللي غادي ندير. وما ننساش الربيع مخلط ما بين القزبور ومعدنوس مقطع مزيان. صافي هنايا كنحرك الكل مزيان. غادي نخلي هاد الحشوه حتى كطيب، ما كنضيفوش ليها الماء نهائيا، يعني غير العافيه تكون مهيله مزيان وتخليوها طيب على خاطرها، ما كتاخذش وقت نهائيا. وهنايا راه ما كنضيفوش الماء. صافي هنايا كما كتشوفوا ملي طابت كنزيد هنايا الزيتون خضر مقطع، ممكن ديروا الفطر المعلب الى عندكم. صافي كنحرك الكل مزيان وكنطفي على العافيه كما كتشوفوا. من بعد كنزيد هنايا الشعريه الصينيه او الشعريه ديال الارز اللي استعملت. درت هنايا واحد علبه اللي رطبتها في الماء، ضروري رطبتها في الماء اللي كيكون دافي، خليتها حتى رطبت مزيان، صفيتها وقطعتها اطراف يكونوا صغار. صافي هنايا غادي نبدا نخلط الكل مزيان، وهنايا العافيه راه مطفيه. هنايا الا ما درتوش اللحوم في الاول ممكن حتى الاخير كديروا واحد علبه ديال الطون، ولكن طفيو على العافيه. صافي غادي نخلي هاد الحشوه جانبا تبرد وندوز باش نوجد معكم الكريب. هنايا بالنسبه للعجينه ديال الكريب غادي نحتاج هنايا هاد الكريب غادي نوجدو غير بالماء، ماشي بالحليب. درت هنايا واحد نصف لتر ديال الماء. غادي نزيد ليه هنايا واحد 2 كيسان عنبه ديال الدقيق الابيض، يكون نوعيه جيده ما يعادل 220 غرام ديال الدقيق، واحد معلقه صغيره ما تكونش عامره ديال الملحه، شويه ديال الفلفل الاسود كيبقى اختياري ممكن تستغناو عليه. غادي ندير واحد بيضه واحده كما كتشوفوا. هنا راه ممكن تزيدوا واحد معلقه كبيره ديال الحليب المجفف الا كان متوفر عندكم، ما كانش راه ممكن تستغناو عليه. هنا بالنسبه لهاد الكريب راه ممكن ديروه حتى بالحليب اللي بغيتو. انا فضلت انني نديروه كي معكم بالماء، حيت راه غادي نديروا ليه حشوه اللي كتكون مالحه. درت هنا واحد 2 معالق كبار حتى 3 ديال المعالق كبار ديال الزيت النباتيه. صافي غادي نخلط الكل هنايا في الخلاط الكهربائي ولا بالميكسور اللي عندكم. صافي كنطحن الكل مزيان، من بعد كنصفيه باش نتاكد بلي راه ما بقاوش فيه دوك الفقاعات. صافي هنايا كما كتشوفوا مباشره غادي نطيبوه. بالنسبه للكريب راه ما كنضيفوش ليه نهائيا خميره الخاصه بالحلويات. صافي هنايا درت المقله فوق النار اللي كتكون مهيله، المقله ديال الطفال تكون مهيله. كندير واحد الكميه ديال الخليط ديال العجين، كنوزعو كامل على المقله، كنخليه حتى كيبدا يبان لينا طايب في الجوانب، عاد كنقلبوه عفوا ويتحمر في الجهه الثانيه. صافي كنصطمم بنفس الكيفيه حتى كنساليهم كاملين بنفس الطريقه. هنا مباشره غادي نبدا نعمرهم. بالنسبه للطريقه ديال العماره راه ممكن توضعوا واحد هكا ديال الورقه ديال الكريب وديروا الحشوه في الوسط وطيوها بشكل مربع. الا بغيتوهم في نفس القياس وفي نفس الحجم ممكن تاخذوا هكا واحد زلافه دائره او مربعه او الشكل اللي بغيتو، كديروا فوقها هكا الكريب. من بعد كديروا الحشوه في الوسط. بالنسبه هنايا الحشوه راه ممكن ديروا ليها الفرماج الا بغيتو، انا خليت الفرماج للتزيين من الفوق. صافي درت هنايا واحد الكميه ديال الحشوه كما كتشوفوا، غادي نديرها هكا في الوسط وغادي كينطوي
هاد الكريب على شكل مسمن بهذه الطريقه. كنطوي كاع الجوانب، كنطويهم مزيان وكنضغط عليها باش تعطيني الفورمه ديال الشكل ديال الزلافه. من بعد كنقلبها وكنحطها في واحد الصينيه ديال الفران اللي دهنوها بشويه ديال الزيت ولا تفرشوا ليها ورق الزبده. صافي هنايا كما كتشوفوا كنستمر بنفس الكيفيه حتى كنساليهم كاملين. هنا كما قلت لكم راه ممكن تستغناو بزلافه، ديروهم هكايا غير عينكم، ماشي عينكم ميزانكم عفوا، ولكن تقدوهم يعني بلا زلافه، يعني بشكل مربع، يعني بحال المسمن. صافي هنايا كما كتشوفوا ملي ستفتهم في الصينيه ديال الفران غادي ندهنهم من الفوق هنايا بشويه ديال المايونيز ولا بالصلصه ديال الجيريان، المهم اي صلصه متوفره عندكم. وكتزين غادي ندير شويه ديال الفرماج الاحمر. هنايا بالنسبه لي انا غادي ندخلهم الفران يذوب لي داك الفرماج ويتحمروا. الا ما بغيتوش انكم تدخلوهم الفران كتستغنيو على هاد الفرماج. صافي هنايا كما كتشوفوا غادي ندير واحد الكميه ديال الفرماج موتزاريلا مع الفرماج الاحمر مخلطين، غادي نديروه كامل من الفوق. صافي غادي ندخلوا الفران حتى كيطيب وكيكون هذا هو الشكل ديالو النهائي. زينتوه كيب شويه ديال طوماط سوريس. كنتمنى انكم تجربوه حيت اكيد غادي ينال الاعجاب ديالكم. راه كيجي صراحه رائع، كيجي لذيذ بزاف بدون حليب وكيخرج لنا واحد الكميه اللي وفيره. واستودعكم الله الى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامه.